عارفين طبعا زوزه الحته الطريه بتاعتي وبتاعتكم كلكم. زوزه دي حبيبه الناس كلها، قلبها كبير يا جماعه، بتساع كل الناس وكل البشر. زوزه حبيبتي هتتصبح عليكم دلوقتي علشان نبدا معاكم الفيديو في الحياه بتاعتنا. طبعا سيبنا بنتنا الاموره، ماما بتدور على الفلوس، فلوس يا مصريين، فلوس مش عارفين الغنى. دلوقتي طبعا زي ما انتوا فاهمين كده في القصر بتاعنا، والفلوس كتير كتير انتوا عارفين وقديها دول. اعرفكم بنفسي، انا زوزة مرات حمادة، هو بيحبني قوي. زعلانة يا ولا، زعلانة قوي. بنتي يمين كان نفسي تبقى معانا، كان نفسي تبقى، مش عارفة انت ازاي ابوها وسميتها يمين، مش عارفة ازاي يعني. هي اتجاهاتها قاعدة تماما، اتجاهاتها شمال، مش عارفة ليه انت سميتها يمين. ببرنامج سوسو حركات، سخرت الفنانة سما المصري من الثنائي أحمد حسن وزينب، وقلدت طريقة كلامهما في حمام السباحة، وذلك بعد أن أثار الثنائي جدلا كبيرا خلال الفترة الماضية. كما ارتدت سما نظارة وباروكة شعر شبيهة لزينب، وظلت تسخر منها ومن طريقة كلامها. وكان اليوتيوبر أحمد حسن وزوجته زينب قد قدم الاعتذار للجمهور عن أي محتوى لم ينل إعجابهم، وأكد أنهما لن قدم فيديوهات مرة أخرى، لكنهما تراجعا عن قرارهما سريعا وعاد لنشر المقاطع المثيرة للجدل. وتواجد الثنائي مؤخرا في دبي، ونشر أحمد فيديو مع زوجته في حمام السباحة لتظهر فيه بالمايور بيكيني. أحمد حسن وزينب زوجان أثارا جدلا كبيرا خلال الأيام الماضية في مصر بعد نشرهما فيديوهات لمولودتهما الصغيرة التي لم تتجاوز أياما قليلة من عمرها، واستغلالها وتعريض حياتها للخطر من أجل التربح من ورائها وتحقيق أعلى نسبة من المشاهدات على قناتهما بموقع يوتيوب.